جربتي تعملي حواوشي الرنجة قبل كده؟ طول عمرنا بنعمل الحواوشي بالطريقة العادية، بنحشيه باللحمة أو بالفراخ. عايزة أقول لكم إن حواوشي الرنجة يا جماعة حاجة كده اختراع بجد، طعمه فوق الوصف، فعلا لازم تجربوه. لأول مرة على اليوتيوب هتشوفوا حواوشي الرنجة، طعمه حلو جدا جدا، حاجة كده خيال بجد. ما شاء الله، يعني شايفين شكل الحواوشي من جوه؟ حاجة تفتح النفس بجد. يا ريت قبل ما نبدأ لايك وشير لمطبخ دعاء سليم عشان القناة تكبر بيكم وليكم. أتمنى تفجروا الفيديو ده باللايكات عشان يوصل لكل الناس. وعايزة أقول لكم كمان إن إحنا عملنا منه الشاورما وعملنا منه الكريب. اول حاجه كده معايا هنبدا بيها، هبدا اخلي الرنجه معاكم. طبعا يا جماعه انا حبيتش اعدي الخطوه دي، قلت عشان لو في ناس مبتدئه ما بتعرفش تخلي الرنجه نخليها كده مع بعض بطريقه سهله جدا جدا. اول حاجه بشيل الراس بالطريقه دي. انا معايا كده طبقين، هحط كده اول حاجه كده فيها ايه اللي انا مش محتاجاه خالص. هنشيل كده الاول القشره الخارجيه بالشكل اللي شايفينه معانا ده. بنشيل بقى القشره الخارجيه دي خالص. عايزه اقول لكم مش هتلاقوا فيها اي صفه خالص، الصفه كله يا جماعه هيكون متكون كده لوحده. هتشوفوا معايا كده الطريقه نعملها مع بعض ازاي. شلت كده الجزئيه دي خلاص، ما احناش عايزينها. ونفس اللي عملته في الجزئيه الاولانيه هنعمله في الجزئيه الثانيه، هنشيلها برضو بنفس الطريقه. بنقشر الرنجايه كده معانا كده الاول قبل ما نفتحها خالص ونطلع منها البطارخ. كده خلاص شيلنا الجزئيه دي كده تمام. ودلوقتي بقى هنبدا ايه نطلع كده الرنجه بتاعتنا ونحطها كده في الطبق ايه زي ما هتشوفوا كده معايا. كده تمام جدا، خلاص كده شيلنا القشر وشيلنا الراس بتاعتنا كده تمام. هبدا اشيل الرنجه بالشكل ده، واي شوك طبعا هيقابلني هشيله طبعا ايه في طبق جانبي بالشكل اللي هتشوفوه معايا ده. كده تمام جدا. هنبدأ دلوقتي نشيل بقى مع بعض برضو الجزئية التانية بنفس الطريقة، بس الأول هنشيل السلسلة معانا كده الأول. السلسلة هتطلع معانا سهلة جدا جدا زي ما انتم شايفين كده معايا. كده الرنجاية خلاص كده اتنضفت معانا كده تمام. هبدأ أشيل بقى كده الجزئية دي واحطها كده معايا ايه في الطبق. كده تمام قوي. دلوقتي بقى معايا كده البطارخ، هتلاقوا كده الشوك كله اتكون عليها، هشيله بالشكل ده. كده الرنجة معانا تكون تمام جاهزة. دلوقتي بقى معانا بصلايه كبيره، هبدا كده ايه افرمها كده في ايه في الكبه. طبعا يا جماعه الفرم بتاعنا عايزاه يكون فرم خشن، مش عايزاه يكون ناعم. ليه؟ انا عايزه كده احس بطعم البصل في السندوتش معايا او في الرغيف معايا. طبعا لو ما عندكيش كبه تقدري تقطعيها كده مكعبات صغيره بايديكي، مفيش مشكله خالص. هتشوفوا كده التقطيع معايا يكون شكلها عامل ازاي. يا دوب كده ضربتين بالكبه وكده يبقى ايه البصل معانا جاهز تمام. دي كده شكل التقطيع اللي احنا عايزينها تمام، مش عايزينها اصغر من كده، عايزين الحجم ده كده مظبوط قوي. عايزه اقول لكم ان البصل ده فرق جدا في طعم الحواوشي معانا. ودلوقتي مكان البصل مش هغسل الكبه ولا اي حاجه، ابدا احط كميه الرنجه اللي انا هعملها النهارده. هحط كده عليها معلقه كبيره من عصير الليمون، واحط برده كده عليها 3 معالق كبار من الزيت. طبعا انا حطيت كده بالنظر يا جماعه، ما عيرتش بمعلقه ولا اي حاجه، مفيش مشكله خالص. ودلوقتي هبدا احط كده معاها معلقتين كبار من الطحينه. الطحينه دي يا جماعه انا عاملاها عندي في البيت، وطبعا نزلت لكم الفيديو بتاعها قبل كده على القناه، واحط لكم برده الرابط بتاعها في صندوق الوصف، واحط لكم برده في تعليق مثبت باذن الله. حطينا كده كميه الطحينه، طبعا تزودي او تقللي دي حاجه ترجع ليكي على حسب ما بتحبي. وهبدا اديها كده بس في الكبه ضربتين مش اكتر من كده، انا مش عايزاها تنعم معانا تماما. ده كده شكلها معايا. هبدا كده اضيفها على البصل. بالنسبه لكميه البصل يا جماعه تحسوها معايا كبيره شويه، لو انت عايزه كميه البصل اقل من كده قللي مفيش مشكله خالص. احنا بالنسبه لنا هنا في البيت بنحب البصل كتير شويه فبزود البصل، لكن انت لو عايزه تقللي عن كده مفيش مشكله، دي حاجه ترجع ليك. بس عايزه اقول لك ان البصل ده فرق جدا في طعم السندوتش معانا. ودلوقتي كده هبدا احط معايا فلفل حامي وبارد. طبعا لو عايزه تستغني عن الحامي مفيش مشكله خالص، براحتك زي ما تحبي حطي. لو عندك الوان برضو حطي، يبقى حلو جدا جدا. كده قلب الخلطه معايا كده، هي جاهزه تمام حلوه جدا جدا. دي خلطه الحواوشي يا جماعه. اما بالنسبه للكريب وللشاورما الخلطه هتكون مختلفه تماما عندي. تمام، يعني مش هنحط نفس الخلطه اللي احنا عاملينها دي. بدات اقلب الخلطه كده بالشكل ده عشان تكون جاهزه معايا، وهبدا دلوقتي احشيها في السندوتش معانا، وهنشوف في اضافه كمان هنضيفها معانا في السندوتش. اهم حاجه لما احط الكميه اللي احطها في الرغيف معايا رغيف الحواوشي ما بحطش كميه كبيره. ليه يا جماعه؟ لان دي مش لحمه، دي رنجه. فلو حطيتي كميه كبيره الرغيف هيكون حادق معاكي، او الكميه هتكون كتيره فالرغيف هيكون تقيل ما تقدريش تاكليه. فانت كل اللي بتحطيه معلقه كبيره مليانه. ودلوقتي هبدا احط كده على وشها جبنه موتزاريلا. طبعا ممكن تستغنوا عن خطوه الجبنه دي مفيش مشكله خالص، بس عايزه اقول لكم انها فرقت جدا في طعم الرغيف. خلت طعم الرغيف يا جماعه فعلا خطير بجد. دلوقتي هنبدا نعمل بقى الشاورما والكريب معانا. الخبز ده يا جماعه انا عاملاه في البيت مش بشتريه من بره خالص، زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله حلو جدا جدا. انا عملته طبعا قبل كده على القناه وصورته برده تاني النهارده، وان شاء الله هنزله لكم قريب. معانا الرغيف بقى بالشكل ده. هنبدا نحط كده اول حاجه معانا نحط الطحينه. وزي ما قلت لكم يا جماعه الطحينه دي انا عاملاها على فكره في البيت، ما بشتريهاش من بره خالص، طريقتها سهله جدا جدا وطعمها احلى من بره مليون مره. ودلوقتي هنبدا كده نحط مع بعض ايه الرنجه. طبعا يا جماعه كل رغيف معايا احط له حشوه مختلفه عن التانية على حسب كل واحد عندي في البيت ما بيحب، بقى بحط له الحشوه اللي هو ايه بيحبها. حطيت كده معايا الرنجه بالشكل ده
تمام. طبعا كميه الرنجه ترجع ليكي على حسب بقى ما تحبي، كميه كبيره او قليله دي حاجه بتاعتك انت، مفيش مشكله خالص. السندوتش ده الحشوه بترجع ليكي انت. ودلوقتي برضو انا كنت محمره كده بطاطس، هبدا احط منها برضو كده كميه. تمام. ودلوقتي هنضيف برضو معانا فلفل اخضر، وبرضو عامله بصل معايا. البصل ده يا جماعه بضيف ليه كده ملح وسماق وليمون وخل، بنقعه فيه شويه وبعد كده بصفي الميه تماما وببدا استخدمه معايا. بحطه في السندوتشات منه جزء، والجزء التاني بخليه كده في طبق جانبي عشان يبقى جنب الاكل. ودلوقتي كده هضيف الجبنه الموتزاريلا بالشكل ده. تمام. واخر حاجه احطها معاكم هي الفلفل الاخضر. كده تمام جدا. هنبدا نلف السندوتش بتاعنا على شكل رول. ببدا اقفله كده من الجنبين الاول، وبلف رول عادي جدا. حجم الرغيف معايا كويس قوي، هيتلف معايا حلو جدا وعمره ما يتفتح معاكي. وكمان في التحمير هيتحمر معانا حلو قوي قوي. هتشوفوا شكله معانا كده في النهايه يكون عامل ازاي. كده تمام. هنبدا نعمل بقى اللي هو على شكل كريب. بتني الرغيف معايا بالشكل ده. تمام. وبنيجي كده في النص هحط هنا في الحشوه يا جماعه هنا البطارخ. عندي كده الاولاد في البيت في جزء بيحب البطارخ وجزء لا، فاللي هو على شكل كريب ده يكون كده بطارخ مع رنجه. وبرده كده احط عليه بطاطس. طبعا في المرحله دي يا جماعه المفروض في البدايه كده بحط الكاتشب والمايونيز الاول، بس انا خليت الاولاد كده يخلوه على جنب ويحطوا براحتهم على حسب ما هم عايزين. حطيت كده الاول زي ما انتم شايفين كده الرنجه والبطارخ في النص، ودلوقتي حطيت كده عليهم البطاطس والبصل بالشكل ده. وهضيف دلوقتي طبعا معانا الفلفل الاخضر، وبرده كده هحط برده جبنه موتزاريلا، وهزود رنجه تاني. حسيت ان الرغيف محتاج رنجه تاني فبرده زودت له رنجه تاني. براحتك خالص بقى زي ما تحبي. هكمل كده برده احط الجبنه الموتزاريلا بالشكل اللي هتشوفوه معايا ده، وهتشوفوا بقى تقفيل السندوتش معانا يكون عامل ازاي. طبعا في الكريب يا جماعه انتوا ممكن تستبدلوا خالص الرنجه وتحطوا بدلها شاورما فراخ او شاورما لحمه براحتكم خالص. هي نفس المكونات اللي احنا حطيناها، بس هنستبدل كده مع بعض الرنجه بالشاورما، مفيش اكتر من كده. بنبدا نقفل السندوتش معانا. بنجيب كده الطرف اليمين الاول، ببدا اضغط عليه كويس جدا، وبجيب برده الطرف الشمال وبضغط عليه كويس قوي، وكده يبقى تمام. الرغيف بتاعنا جاهز حلو قوي قوي. طبعا هنكمل الكميه كلها بنفس الطريقه، وبعد كده نبدا نحمرهم بقى معانا على النار. هحمر كده اول حاجه معاكم الكريب، وبعد كده الشاورما، واخر حاجه هنعملها مع بعض هي الحواوشي. اول حاجه كده معايا على النار معايا جريل او طاسه، المتاح عندك، مش شرط خالص الجريل يا جماعه. ما بحطلوش ولا زيت ولا سمنه ولا اي حاجه، ما بدهنش الجريل معايا او الطاسه معايا. ببدا احط الكريب معايا بالشكل ده كده تمام جدا، وببدا اضغط عليه لحد ما اتاكد ان هو اتحمر معايا كويس قوي. انا بالنسبه لي لازم احمره كويس جدا معايا. في ناس بتحبه طري، في ناس بتحبه محمر، براحتكم خالص زي ما تحبوا اعملوه. اهم حاجه معايا ان انا لازم احمره كويس جدا. حتى الجوانب ببدا احمرها بالشكل اللي تشوفوه معايا ده. شايفين؟ مش عايزاه يكون طري خالص، لازم احمره معايا كويس جدا. حتى الشاورما برضو بعملها بنفس الطريقه. هتشوفوا كده معايا العيش سواء ده او ده عملته ازاي. بالماسك كده، وببدا احمره معايا كويس جدا لحد ما اتاكد ان هو نشف معايا تماما. دي شكل الشاورما معانا، برضو عملتها بنفس الطريقه. بتاكد كده ان انا حمرتها من جميع الاتجاهات، وكده تبقى تمام جاهزه جدا. كده الكريب والشاورما جاهزين معانا. هنبدا دلوقتي نعمل ايه بقى؟ الحواوشي. معانا كده طاسه على النار او جريل زي ما انتوا عايزين، مفيش مشكله خالص. هحط دلوقتي عليها كده معلقه من الزيت، وابدا ادهنها بالفرشه بالشكل ده. واول ما تسخن معايا كويس جدا ببدا احط العيش معايا. طبعا يا جماعه ما نقلبش العيش معانا خالص غير لما نتاكد ان هو خد معانا لون من الجهه الاولى. كده تمام جدا. حطيت العيش معايا والجريل معايا كده سخنه جدا. اول ما بياخد معايا لون ببدا اقلبه على الجهه التانية. ما شاء الله واخد معانا لون حلو جدا جدا، وريحته فعلا رهيبه. هتجربوه يعجبكم جدا جدا باذن الله. عايزه اقول لكم انتم ممكن تستغنوا عن عيش الشاورما او عيش الكريب، مفيش مشكله. هو اصلا في الخبز ده طعمه خطير، مش عايز حاجه تاني، حلو جدا جدا. عايزه اقول لكم ان جوزي ملوش في الرنجه قوي، يعني ملوش تقال عليها، ما بياكلش فيها كتير، لكن الرغيف ده قال لي فعلا طعمه خطير. انا عن نفسي ندمت ان انا ما كنتش بعمله كده من زمان. عجبني قوي قوي، وقلت ان شاء الله لازم كل ما اجيب رنجه لازم اعملها بنفس الطريقه. وانا متاكده برضو ان انتوا لما تجربوها تنبهروا فعلا بالنتيجه، لان فعلا طعمه خطير. ده كده شكل السندوتشات معانا. طبعا خلصت الكميه بتاعتي كلها. ده شكل الكريب معانا، الجبنه سايحه جواه وحاجه كده تحفه من الاخر، ما شاء الله يعني. قدمت برضو معاه كده البصل زي ما قلت لكم، حط عليه كده سماق وملح وليمون وخل، وصفيت الميه دي تماما، وكده بقى جاهز معانا ما شاء الله. وطبعا الليمون ده حاجه اساسيه. برضو كده ده شكل الشاورما معانا، شايفين ما شاء الله. وده كده شكل الحواوشي الخطير، الجبنه سايحه جواه وطعمه يا جماعه حاجه كده من الاخر بجد. كده وصفتنا تكون خلصت. اشوفكم على خير ان شاء الله.